المواطنين هذا هو من غير لينا غير المغرب كله، ماشي المغرب، هذا العالم كله. المشكل هو من وكان نكوني نفكر غير الجماعات الشركاء باش نسكر يعني مخطط عمل، نكوني نسكر حمله تحسيسيه احتفاليه. صافي بلاد ما يفتو يغبر داغو عطينا نخدم تقريبا الاسبوع كله في الحملات اللي لقيت بزاف. الا لقيت مثلا ما نسكر غير الادارات العموميه، خصها تكون انا نخدم غير الادارة باش يسنقص استهلاك ومان. راه نخدم في المدارس، راه نخدم في لوطيلات، راه نخدم غير سميتو الوحدات الصناعيه، راه نخدم في المساجد، الملاعب الرياضيه، المرافق الجماعه، الحدائق، كل شيء. راه نوجد من نوت الملصقات، les affiches، باش نتفرق منه ونكون راسك يوريق المهره. راه نخدم غير في l'affichage، غير les panneaux. وراه نوقع كان اتفاقيات الوكالات المتعددة الخدمات الجهة في غاية سميتو في ترشيد ومان. رئيس جماعة اكادير المكلف بالبيئة وجوده الحياه. اليوم فاتح مارس عطينا الانطلاقة في الجامعة هنا واحد المخطط عمل تحسيسي على ترشيد المياه مع الشركاء ديالنا. الشركاء اشتغلوا على المخطط العمل. هناك المديرية الاقليمية للتربية الوطنية والتعليم الاولي والرياضه، كذلك المديرية الجهوية ديال الانتقاء الطاقي والتنمية المستدامه، الوكالة المتعددة الخدمات رمسا، المكتب الوطني للكهرباء قطاع الماء، والمكتب والحوض المائي. هذا البرنامج العمل غادي نشتغلوا عليه تقريبا لمدة سنه. فيه بعض المحاور. كاين المحور الاول وهو مثاليه الاداره، يعني غادي جميع الادارات العمومية تقريبا خاصهم يديروا des actions، يديروا واحد العملية في المقرات ديالهم لترشيد الماء وحتى التسربات اللي يكون عندهم. مثلا في الجامعة ديال اكادير اليوم عطينا انطلاق في واحد الورشة ديال استبدال جميع الصنابير ديال الجامعة ب des robinets poussoirs. الشطر الثاني وهو الملصقات، يعني غادي وجدنا تقريبا واحد 16 ملصقه غادي نشروها. كما بغيت نقول لكم، حنا غادي نديروا zéro papier، يعني ما غاديش نستعملوا اوراق، ولكن غادي يكونوا des images اللي غادي يدوزوا في دوك les écrans الكبار، بحال دابا مثلا هذوك اللي في الشاطئ. عندنا واحد 10 ديال الشاشات كبار في الشاطئ جداد، غادي نبدا ندوزو فيهم هاد الملصقات التحسيسيه. كذلك عندنا دوك سميتو les écrans اللي كاينين في الشوارع الكبار، 3 على 2 متر، تا غندوزو فيهم. وغتكون واحد كرفان، واحد الشاحنة تدور في المدينه، غادي يكونوا دراجات هوائية كذلك بمكبرات الصوت، حتى هما غادي يبداو يدوروا في المدينه. كاين الشطر الثالث وهو سميتو الحملات التحسيسيه اللي غيدار مع المؤسسات التعليميه، بعد المؤسسات الفندقية وكذلك الصناعيه، وفي المساجد، في المرافق الرياضيه. وفي الاخير هناك سميتو توقيع اتفاقيات. هناك اتفاقية الاولى غادي نديروها مع الجهة بالنسبة للتحسيس، وكاين واحد جوج اتفاقيات مع الوكالة المتعددة الخدمات اللي غادي تدار على تقليص من التسربات، لان الوكالات المتعددة الخدمات جهزت كاع العدادات ديالها اللي كاينين في المدينه، لا العدادات اللي تيعطيو الماء صالح للشرب ولا العدادات اللي تيعطيو المياه المصفاه المعالجه، ب des détecteurs ديال التسربات. donc انا نقدر نعرف التسرب في الوقت فاش يوقع، ماشي كما قبل كنا التسربات ما تعرفوهم حتى تيجونا في الفاتورة ديال اخر الشهر. دابا عندنا وسيلة باش نعرفوا التسربات في الوقت ديالها. هذا هو برنامج العمل. غادي يكونوا واحد اربعة الوقفات باش نديروا التتبع. كاين واحد اللجنة ديال التتبع والتقييم. كاين المحطة الاولى وهي المحطة ديال 20 مارس وهو اليوم العالمي للماء. كاين المحطة الثانية وهي 20 ابريل وهو، pardon، الاولى 22 مارس اليوم العالمي للماء، المحطة الثانية وهي 20 ابريل اليوم العالمي للارض، والمحطه الثالثة هو 10 ماي اليوم يوم اركان، يوم العالمي لاركان، والمحطه الرابعة غتكون في 5 يونيو، 5 يونيو وهو اليوم العالمي للبيئه.